السلام عليكم كبيدات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وشوفوا لي هاد الزاز وهاد الخير وهاد الفنون ديال هاد الجليليبه هادي 3 pièces البنات. حبت دير السيدة cliente ديالنا دير هاد ال design هذا، وسبق ليا نزلت لكم 3 pièces بهاد ال style هذا، وكان بالرانده ديال الكوزه وهذه الرانده ديال الشميشه. كنقول لك حبيبتي بصحتك وبراحتك. السيدة من الرباط، كنوجه تحية وتحية للناس ديال الرباط. خدمة ديال ال top ديال الاناقة وديال الجمال البنات. شوفوا الشميشه ملي كتكون على جوج شعرات كي كتكون مدقوقه ومصغره بهذه الطريقة هذه، دائما جوج دقات في القب وعاد الضرس، الخديمه متوله. وهاد الكيمونو اللي خدمناه بالضرس ديال التاج، درنا له هاد ال broche هذا تحت طلب ال cliente ديالنا. حبت دير هاد ال style هذا بهاد اللوينات هادو. خدمة اش غادي نقول لكم، جات رائعة وجات انيقه هاد اللبسه هادي 3 pièces. يعني كان من اقتراح السيدة وحبت دير هذا الموديل هذا. يعني كاين الكيمونو كيغطي الجلابه بهذه الطريقة هذه، وكان الخديمه جات فيها متوله وجات انيقه. نتمنى تعجبكم هذا ال style هذا. وشوفوا لي الدورة ديال العنق تحت الطلب ديال السيده، حبت دير العقدة في القفا ماشي في الصدر، والجليليبه جات على هذا الشكل هذا. جات خدمة دياريه، خدمة انيقه، خدمة متوله، الوقيف كامل.